نرجعوا للمشكل اللي وقع في ظل التغيير اللي هو موضوع الفيديو. في النهار الاول الامتحان théorique، مورا داك 18 فيفري الناس اللي تقيدوا الى اخره. الامتحان théorique اللي قلت لكم ديال PC كذا، حطوا لهم شي اسئلة ما يمكنش، ما عندها حتى شي علاقة بالسوقان. مثلا كيقول لك واحد الشخص سكير ولا كنت انت على سكر، كيفاش تحيد السكرة ديالك؟ واش تشرب الماء؟ واش تنعس؟ واش تقيا؟ يعني كيفاش؟ يستحيل انك تعرف الجواب ولا ما كنتيش كتسكر. كيفاش واحد غادي يتعلم يسوق تغولاسيوني مع السكره؟ هادشي دفع على نسبه الرسوب تكون خيالية النهار الاول، ولكن الايام اللي جاو مورا بدات كترتفع نسبه النجاح، 30، 40، توصلت ل 50% تقريبا. هو باش ترتاحوا الاخوان كاع اللي مقبل انه يدوز permis تخلع من شنو واقع، نقول لك ها ارتاح، راه النهار الاول وقع خطا، هذاك كان خطا وقع واللي اعترفوا به déjà واللي غيعوضوا فيه كاع الناس اللي طاحوا في الامتحان واللي رسبوا. دوك الاسئلة غلط، ما كانوش خاصهم يتحطوا، تخربقوا لهم. دابا راه تقاد الامر ونسبه النجاح غادا كتطلع. حط لكم هنا كاع مقالات كيبينوا انهم فعلا غلطوا النهار الاول. اول الذكر راه فعلا permis ولا شوية صعيب على كي كان، راه تجاوب على 32 سؤال من 600، ماشي تجاوب على 34 من 1000، ولكن كيبقى.